يوسف باي. المحل تبارك الله عندهم عامر بزاف. البلان عامر عندهم، اللهم بارك. تشد النوبة، عرفتي شحال ديال العمال تبارك الله. دابا يوسف باي غتجي مثلا غتشوف مثلا انا وقفت على هذا كراك شاي، هذا مشروب رسمي عندهم، الريحة ديالو زوينة عجبتني بزاف. دابا هذا تاخذو تديه ليه قول لي بيت parfum la base ديال شاي كراك. عجبني عاوتاني هذا chocolate brown، حتى هذا ريحه فيه زوينة. المهم ال concept هو هذا، تقول لي مثلا خذ لي شي حاجة كتشم شي حاجة في هاد الزيوت de base، هادو les huiles de base باش كيخدم. هادشي غير اللي شفت انا دابا هنايا. اما راه ما شاء الله راه المحل عنده تبارك الله تبارك الله. وعنده عاوتاني مثلا شي بارفان بيتي، شي بارفان يعني بيتي التركيب ديالو راه كاين عنده كلشي. المحلات ديالو عنده محلات ماشي غير واحد اللي عنده، كاين محلات اخرين غير هذا راه ما شاء الله. يوسف باي عجبني هذا وعجبني هذا chocolate brown، لقيت فيه الريحة ديال الكافي اللي كنقلب عليها. دابا غنديه ليه. تفضل. هو راه عطيتو ليه. دابا كيقيد المعلومات ديالو. OK كتجي la caisse. Sala, and then you guys then just give this to. Excuse me, brother. ما كيحكش الراس تبارك الله. دابا la caisse انا نخلص على ما قاد ديال البارفان ديالي. خلصنا غندوزو للمصنع. هنا فين غيصوبو خويا concentrer الله صافي. വേരുണ്ടാവും വേരുണ്ടാവും. ആ ഫ്രിഡ്ജിൽ, ഫ്രീസറിലല്ല കേട്ടോ, ഫ്രിഡ്ജിൽ അതിനകത്ത് യൂസ് ചെയ്യാം. دابا لا غادي يخلط ليا، عطاه الزيت العطري وغادي يخلط، نشوف كي غادي يصدق البارفان. دابا كيتميكسا ودار مع هذا المثبت هذا ونشوفوا البارفان.